يسعد اوقاتكم يا رب بكل خير. اهلا وسهلا فيكم بمطبخ جوهرة. قبل ما ابدا وصفتي لليوم بحب رحب بكل مشاهدي مطبخ جوهرة، وبطلب من اللي بعد ما اشترك بقناتي ما عليه غير يضغط على الجرس او يفعل الجرس، يعمل لايك وشير ويترك تعليقه ليصله كل جديد من الوصفات. اليوم رح نعمل متبل الكوسة. عندي انا تقريبا كيلو من الكوسة مقطعته لشرايح، وعندي طبعا رح استخدم كمان رشة الملح او حسب طبعا التذوق. رح يلزمني كمان طحينة، 3 فصوص من الثوم، ورح يلزمني كمان نص حبة ليمونة، واكيد كمان اللبن. فيلا نشوف طريقة التحضير. فعندكم طريقتين احبائي. فيكن تشووا الكوسة بقلب الفرن وتصفوا حبات الكوسة بقلب الصينية وتشووه بالفرن، وفيكن كمان تقلوه مثل ما انا هلا رح اقلي. يعني عندكم هالنوعين، يا شوي يا قلي. احبائي هاي قلينا اول وجبة، رح نقلي الوجبة الثانية. فأحبائي رح نهرس الكوسة بعد ما قلينا. فرح أضيف له اللبن. إذا بتحبوا تكون كمية اللبن أكتر من الطحينة كمان يكون كتير يعني ممتاز. أنا رح أخلي اللبن لأني أكتر ما بدي يكون متبل الكوسة دسم. رح ضيف معلقة لمعلقتين من الطحينة، نضيف 3 معالق من الطحينة. راح ضيف 3 فصوص من الثوم، راح ضيف كمان عصرة ليمونة، راح ضيف معلقة صغيرة من الملح، راح ضيف كمان معلقتين من الطحينة، يعني أحبائي ضفنا 5 معالق من اللبن و4 معالق من الطحينة. وأنا عندي هيك أصبح جاهز متبل الكوسة. طبق جانبي كتير لذيذ مثله مثل طبق متبل الباذنجان. فرح حطه بصحن التقديم ونرجع لنكمل سوا. فرح نسكبه بالصحن.
راح نزينه بالفليفلة بهالطريقة. وزينه كمان بالريحان. راح ضيف له زيت الزيتون، وهيك احبائي بكون متبع الكوسة خلص. ان شاء الله يا رب ينال اعجابكم وتعملوا بهالوصفة الحلوة. عن جد يعني نوع من انواع المقبلات كتير طيب. بنهاية هذا الفيديو اكيد ما بتمنى لكم الا كل الخير والصحة والعافية، واكيد ان لقاءات فيديوهات جديدة ووصفات جديدة. الى اللقاء.